عجوز الازفون شط مع غابة، وعقب بلتي جزير تولد دلس عجلان، اتمتع بشطوط دلس وتهبى، واقصد بو مرداس من ثمان شان، بدوة وحدة عين طايا في القربة، وتعافى من بعد في برج الكيفان. ادخل من بعد للجزاير اللبة، زور امام العاص مع عبد الرحمن، من بعد اطلع زور سكان القصبة، وانا نستناك في عين البنيان، نديك قبالة الموريتي عذبة، ونديك النادي الصنوبر عالزمكان، وسطوالي فالطريق المطلوبة، والشطر مالو ذهب للبعد يبان، وقبلوا سيدي فرج مول القبة، وحذاهم زيرال دا شط الأمان، وحذفوا كدوة ودا غير قريبة، منها نطلع لنقول يا عازين وشان، ما ننسى وشبوس مع عين الرحبة، ومزينتي بازا بسياح وسكان، وجبل شنوة فوقها عنده رهبة، وقبر الرومية مقابل 4 أركان، نقص ذو شرشال من بعد الركبة، ومن الغبرين نزور